ديوس نبي شغل زين، ترى ما قضى بيضنا، نشتغل بالدجاج زي الناس احنا والديك. ما عارف والله يا عيال، والله اني شبعت. لا تنزمون علي تكفون يا اخي، نزل خلاص واحده دي وخلاص باخذ. طبعا اليوم فطور جماعي اليوم، نفطر كلنا اليوم. فطور جماعي نوال تقضون البيض عنك، تقضون جلسة بخرج، يلا بخرج. كولي جاي ابو العافيه ان شاء الله. ناكل جميع نستانس وننبسط ولا صح؟ اقدر